أسعد الله أوقاتكم. محدثكم المحامي معين الموقع. في البداية حابب أوضح أنه اللبس اللي صار في جميع أو غالبية التفاسير أنه نحن جماعتنا كان الله يهديهم عم بيطبقوا التفسير الحرفي للكلمة على ما جاء في آيات التنزيل الحكيم. من خلال بحثي لآيات التنزيل الحكيم لم أجد أي ذكر لمفاهيم النخوة والشرف والعرض والمروءة والشهامة، غير موجودة. وبنفس الوقت العورة اللي هي تعريفا ومصطلحا كل ما يستحيا منه أو الشيء اللي بيخجل البني آدم، لما أجى ذكره بالقرآن الكريم مغاير للمعنى تماما. أجى مرة ذكره بسورة النور في الآية 58 وبسورة الأحزاب بالآية 13، مغاير تماما. فبالتالي لما بدي أجي أنا أخذ التفسير للكلمة تبعا لمفهومنا نحن المتداول، هذا خطأ. كلمة الفتنة لم تذكر ولو لمرة واحدة مرتبطة مع المرأة في القرآن الكريم. لذلك راح نحلل نحن أو نستند لآيات التنزيل الحكيم لنعرف أنه الحجاب ليس فرض بالنص القرآني. ورد الحجاب بالنص القرآني في معنيين: الحجاب المعرفي في قوله تعالى: وإذا قرأت القرآن جعلنا بينك وبين الذين لا يؤمنون بالآخرة حجابا مستورا. وحجاب الرؤية ورد في مكانين في زوجات الرسول الأعظم عليه الصلاة والسلام: وإذا سألتموهن متاعا فاسألوهن من وراء حجاب. وما كان لبشر أن يكلمه الله إلا وحيا أو من وراء حجاب أو يرسل رسولا. فسؤال المتاع أو مخاطبة رب العالمين لأحد أشراء دائما بتكون من وراء حجاب، هو نفس المعنى. فما بقدر أنا بطبقها على حجاب إنه المرأة تغطي راسها. إيش الحكمة إنه أنا أغطي الشعر؟ يا جماعة، القرآن نزل لأهل الكرة الأرضية قاطبة. بده يجي يعتبروا إنه والله الشعر زينة من الوجه. إن كان زينة فرب العالمين أجاز ما ظهر منها، فهو زينة ظاهرة من البداية. هذا طرف. الطرف الثاني نساء أفريقيا ما عندهم شعر خير شر، يعني شعر الوحدة الطويل فيهم مثل الدقن المراهق أول ما بطلع، يا دوب منبتة شعريتين، هي أمه وهي أبوها. فلما بدي أجي أتناول أنا المفاهيم المعتاد عليها طبعا للغة العربية وتخالف القصد القرآني رب العالمين اللي أنزله، هون عم نقع نحن في مشكلة التفسير الخاطئ. لذلك نحن ما بنقول التفسير المعاصر للقرآن الكريم بما يتلائم مع عصرنا، لأنه من مزايا التشريع القرآني أنه متجدد مع كل العصور، لأنه هو عم خاطب أهل الأرض قاطبة، ما عم خاطب شبه الجزيرة العربية، ما عم نحكي عن جماعة القرن السابع الميلادي. بما أنه هلا ذكرنا نحن موضوع الحجاب، خلينا نوضح الموضوع المتاع. قالوا أو يقال: الدنيا متاع وخير متاعها المرأة الصالحة. طيب، المتاع يعني شيء. هل من المعقول أعتبر المرأة متاع، أعتبرها شيء؟ يعني أنا عبس لبها الإرادة، عبس لهم المفهوم فيها تماما. الجانب الثاني، المتاع والزينة مرتبطين مع بعض. زين للناس حب الشهوات من النساء والبنين والقناطير المقنطرة من الذهب والفضة والخيل المسومة والأنعام والحرث، ذلك متاع الحياة الدنيا والله عنده حسن المآب. فبده يكونوا مترابطين. فبالتالي الزينة كلها متاع، والمتاع أشياء، لكن الزينة نوعين: زينة أشياء وزينة أماكن. زينة الأشياء قال تعالى:
الجنة لهم فيها ما يشاءون ولهم فيها ما يدعون. وزينة الأماكن جنات تجري من تحتها الأنهار. فلما نحن بنحكي عن جسد المرأة نحن عم نحكي عن زينة الأماكن. طبعا أنا هذا التفصيل يعني لنوصل معا للآية في قوله تعالى: قل للمؤمنات أن يغضضن من أبصارهن ولا يبدين زينتهن إلا ما ظهر منها. ما ظهر منها اللي الله رب العالمين أظهره. فإذا اعتبرنا جسد المرأة هو من زينة الأماكن، هذه الأماكن الذي يجب إخفاؤها هي اللي أمر رب العالمين بتكملة الآية: وليضربن بخمرهن على جيوبهن ولا يبدين زينتهن إلا لبعولتهن أو آبائهن أو أبناء بعولتهن إلى آخر الآية. الجيوب أيضا نوعين، في جيوب ظاهرة وجيوب مخفية. الجيوب الظاهرة في الوجه، العين جيب، الفم، هاي جيوب ظاهرة. فأكيد الخطاب ما كان جاي على هدول، لأنه رب العالمين من بداية الآية مستثنية. رب العالمين عم خاطبنا على الحد الأدنى: وليضربن بخمرهن على جيوبهن. الجيوب اللي هي مخفية في جسد المرأة اللي هي تعتبر زينة الأماكن، هي اللي طالب رب العالمين إخفائها. وطبعا في كتير يعني كل الجيوب تعتبر جميلة في جسم المرأة، هي اللي طلب فيها أنه يضربن بخمرهن على جيوبهن. وعلى الغالب كان متعلق الأمر بموضوع الصدر، أنه المرأة إذا كانت مثلا انحنت لتتناول شيء كان يظهر صدرها، فالصدر كمان جيب. فلنقول نحن الاستناد إلى التنزيل الحكيم في تفسير القرآن لنوصل لصدق الله العظيم. رب العالمين مثل ما ذكرت المصطلحات نحن المتعارف عليها غير المقصود فيها بالقرآن، عم يعطينا رسالة واضحة وعم يحدد المواقع وكل موقع دقيق فيه. الاستناد إلى سورة النور باعتبارها سورة فرائض، سورة أنزلناها وفرضناها، صحيح، لكن أيضا الفرائض نوعين: فريضة علينا يعني تكليف، وفريضة لنا يعني كمان الفرائض نوعين: لقد فرض الله لكم تحلة أيمانكم وإن الذي فرض عليك القرآن لرادك لميعاد. مثال لأوصل الفكرة: الزكاة هي فرض، بس هي فرض تكليف على المعطي، باعتبار الله ميسر عليه الحال لازم يتصدق ويطالع زكاة أمواله، وبنفس الوقت هي تكليف للمعطى له، يعني فرض له مو عليه. يعني المعسر ما هو عليه انه فرض انه هو يدفع، لكن هي الزكاة فرض، فهي مشمولة على النوعين مع بعضهم. النقطة الثالثة: رب العالمين عم بيقول: قل للمؤمنين يغضوا من أبصارهم ويحفظوا فروجهم ذلك أزكى لهم إن الله خبير بما يصنعون. سياق الآية واضح، رب العالمين عم يحكي عن موضوع الإبصار، يعني حفظ الفروج من الإبصار. ما متعلق الأمر بالفاحشة، لأنه في الآية اللي بعدها تبع المؤمنين الذين هم لفروجهم حافظون إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين فمن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون. رب العالمين في المصحف الكريم دقيق جدا في كل حكم بينزله وكل فرض بيفرضه. ما بصير نحن نجي ندخل الأمور مع بعضها، مثل المفاهيم اللي ذكرتها بالبداية كانت ما متعلقة مع بعضهم. حتى موضوع اللباس أو موضوع الصناعة، إن الله خبير بما تصنعون، كويس. ولما خاطب سيدنا موسى قال: ولتصنع على عيني. وباللباس ألبسهم لباس الخوف والجوع بما صنعوا. يعني كل مقام في آية من آيات التنزيل الحكيم إلى غاية محددة وواضحة حتى لا تحتمل التأويل والشك.
فأنا ما وجدت في كل آيات التنزيل الحكيم آية سواء صريحة أو قاطعة تقول أنه الحجاب مقصود فيه المرأة تغطي رأسها. غير موجود. بحب أوضح فكرة، أنا لست مفتي ولا عم بقول بالإفتاء، أنا رجل باحث قرآني عم بوضح معلومات. من شاء أنه يعتنق الفكر اللي أنا عم بقوله هذا أمر راجع له. وأرجو من القسم الثاني المعارض أنه لا يكترث، يخليه هو على منهجيته. إن الله يفصل بينهم يوم القيامة فيما كانوا فيه يختلفون. يعني يوم واضحة الصورة. النقطة الثالثة، موضوع الأعراف والتقاليد حكمنا طول أيامنا ويحكم جميع الأمم. مثال بسيط، الشرع بطلب مننا للرجل إنه عورة الرجل من السرة إلى غاية الركبة، هذا شرع. فتخيلوا أنا أنزل للمحكمة لابس شورت شرعي مغطي السرة ومغطي الركبة ونازل، أنا مالي مخالف شرع الله، لكن أنا مخالف التقاليد والأعراف. الشاهد من الحديث موضوع اللباس مرتبط بالتربية والصناعة. في القرن السابع كانت صناعة الملابس ما مثل هلأ بالقرن ال21. بالأحرى يعني كان مجرد خياطة أو حياكة ثوب واحد وطويل ونزل على الأرض وانتهى الموضوع، ما في غيره. حتى ملابس داخلية ما كان عندهم، لأنه أهل البادية ما كان عندهم حمامات، فما بيضطروا يلبسوها. يعني الطرف الثاني مرتبط بموضوع البرد، الحر. النفس البشرية إجمالا مكونة من بيولوجيا اللي هي الخلايا واللي هي بتموت، يعني بشكل عام هي البيولوجيا تبعنا، والمعرفة والقيم. هدول الثلاثة هن بيشكلوا النفس البشرية. فممكن يجي شخص يقول لي طيب قل يا أيها النبي قل لأزواجك وبناتك ونساء المسلمين أن يدنين بجلابيبهن. سيدي الفاضل، ذكرت أنا بحلقات سابقة رب العالمين كان يخاطب الرسول الأعظم عليه الصلاة والسلام يا أيها الرسول أو يا أيها النبي. فلما بيخاطبوا في أيها الرسول فهو بيخاطبوا بمقام الرسالة وحي منزل من السماء له. ولما بخاطبوا يا أيها النبي كصفته قائد لدولة. في ذلك العصر كان مطلوب منهم نساء شبه الجزيرة العربية انه يدلوا الجلابيب وكذا وكذا يتغطوا، يعني كان في سبب معين، بس هو مو مفروض على كل اهل الارض، فما بيجي انا هلا بطبقه. شاهدنا من الحديث رب العالمين عم يعطينا بالفرائض والتكاليف الحد الادنى اللي غير مسموح لنا فيه نتجاوزه. يعني غير مسموح اظهار الجيوب المخفية، واحد. غير مسموح النظر او الابصار للفروج. رح تستغربوا حتى الفروج غير مسموح لبعولتهن. هلا ممكن يقول واحد لا البعل في هذا المقال مما ذكره رب العالمين، البعل هو المؤكل والمشارب والمجالس وليس الزوج. لما بده يكون الزوج بيصير الناكح. فهذا يعني جسد المرأة لما استثنى هالامور حتى على البعل المؤكل والمشارب والمجالس، انه هي امور حد ادنى ما بصير تصير. لأبعت لكم اكثر من هيك. والقواعد من النساء الذين لا يرجون نكاحا، هدول طبعا فسروها جماعتنا نحن انه هي المرأة الكبيرة من العمر اللي يأست من يعني بلغت سن اليأس ولم تعد. القواعد من النساء المقصود فيها في متن التنزيل الحكيم المرأة المشلولة المقعدة بغض النظر إيش من كان عمرها، هي اعتبر لجميع الكرة الأرضية محارم إلها. ليش؟ في سبب علمي. المقعدة أو المشلولة لما بتكون جالسة الجلد بتفسخ وبطلع فيه فطريات وبثور، فلا تطليق الثوب انه تلبسه على جسمه. فهي قال لها انت وين ما يعني شلحتي ما شلحتي هدول كل اللي بالكرة الارضية محارم إلك.
بنفس الآيات لما استثنى رب العالمين آبائهن وآباء بعولتهن وأبنائهن وأبناء أخواتهن وأخوانهن، كمان استثنى ونسائهن. هذا رح نقول نحن شلون هي جابها وجاب النساء. طبعا هن كمان فسروها انه النساء جارته او المرأة النصرانية. مو هون النقطة، انه الناس عم بتفسر المفاهيم المتداولة لدينا. النساء من نسيء، يعني كمل وراها، والرجال من غير ذي إربة، يعني ماله مقرب بالمرأة، يعني طبيب عم بيولد مرة، ايش له مقرب فيها؟ هو بده يولدها. والتابعين، حتى تابعين هذا الطبيب، يعني ممرض الأشعة، اللي عم بيمارس التخدير، اللي عم بيناولوا المقص المشرط، هدول كلهم مستثنيين أيضا. فهون مستثنى. فمعقول يعني رب العالمين قد من كان دقيق بهالمعطيات يجي يربط موضوع الشعر بأنه يعتبروه يعني يا غيرة الدين وشيء؟ يعني كلام مو منطقي، يعني مو متراكب أصلا، لا في له نص قرآني ولا في له يعني أي مستند. الحديث يطول، وأعتقد أنا بحاجة أرجع أعمل حلقة تانية لأوصل لكل اللي أوصل لكم إياه، بس بطريقة الفكر القرآني المعاصر. أستودعكم الله.